اقول لك سامي، انت اسمك سامي لو ياسر؟ قام يسوي فني، قام يسوي. بابا اسمع، خليني اقول لك، انا لا بحالك ولا بحال احد. ولا انا بحالك. ليش؟ لا تقول لي ولا انا بحالك، تدري. انت اقول لك انت مخبل، شو صاير؟ ايش فيك انت؟ ها؟ ليش يعني شنو ما اقدر اسوي هيك اني؟ شنو ما تقدر تسوي؟ يعني ما اقدر اسوي هيك اني هسه؟ لا يلا دي سوي. ها؟ يعني شنو جاب؟ شنو جاب وحده تضحك علينا؟ لا يعني ما اقدر هيك اسوي، اجرك من هاي؟ شنو اجرك من هاي؟ يعني شنو ما تعرفني اني شنو؟ يعني ما اقدر اجرك هسه؟ لا يلا دي ذات. لا ما اسويها. طبعا ما تسويها، خبل انت صاير. يمكن لا تتجاوز، تدري شو اسوي انا بيك؟ شو تسوي؟ يعني تعرف انا شو اقدر اسوي بالاستوديو ليف؟ شو تسوي؟ شو تسوي؟ لا لا تحكي هالحكايه مال خبل ما خبل. زين انت ايش اسوي؟ باوع شوف، انا احتراما للقائمين على البرنامج وعلى مدير القناة، زين؟ okay. انا احترمك الهم، زين؟ بس هاي السوالف مالتك القناة هاي يسموهم يتيم، عمود والله قناة ما شنو هاي، عمود مرت الاخ يجيبوك. زين؟ عمود مرة ثانية يجيبوك. من يجيبني؟ يجيبوك عمود القناة مرة ثانية يجيبك عمود الاجور غير. يا اجور. يا بابا اسمع، خليني اقول لك، هاي اخر مرة احكي وياك. فهمت لو لا؟ okay. اولا انا لا اجي على فلوس. okay. ولا اجي على مود شهره. okay. فهمت لو لا؟ okay. انا لان كلكم انتم اصدقائي، بس انت مع الاسف شو متغير انت صاير، ما ادري شلونك، مخربط. زين؟ لا تغلط ليف وتدري شو اسوي انا. يلا تفضل. هاي ثاني مرة تغلط. اقول لك ترى والله ايش صاير تتعقل وتحكي. لا لا تخليني امد ايدي انا هم ليف. لا تخليني انا امد ايدي، okay؟ يعني تدري اقدر امد. انت تمد، يلا دمد. زين؟ دمد يلا. لا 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 تخليني. سبع انت يعني غير كل شيء ماكو، ايش بيك؟ اعرفك صديق، اعرفك كل شيء ماكو انت ليه؟ هسه هاي مو صديقك تقول له يلا. لا لا استاذ عبد الرحمن، استاذ خلي يطلع برا، طوف فلوسه يابا. من يطلع برا؟ يلا يلا ليف. من يطلع برا؟ يلا ليف. من يطلع برا؟ من يطلع؟ انت شالك؟ دوخر دوخر. اقول لك باع ياسر. ليف ترى اسمع اسمع، انت باوع اذا انت سبع زين يلا يلا. يلا هسه هسه شو تريد؟ هسه شو اريد؟ شو اريد؟ هاي اريد. يلا هسه مو تدري هاي اول واخر مرة، فهمت لو لا؟ اول واخر مرة بعد اجيك حتى البرنامجك. ها شنو هاي؟ يلا okay. واذا انت رجال خابرني بعد وقول لي عندي لقاء وياك. يلا ماشي. زين؟ okay. يلا تفضل تفضل يلا. بس هاي اتذكر انه انا ما مديت ايدي، okay ليف؟ انت مديت ايدك وانا ما اغلها اغلها اغلها. دواخر دواخر دواخر. اوه.